मैं एक बड़े कारी को जो यहाँ मदरसा आलिया रिफानिया की इस मज़ाहिर क़रात में बराबर शरीक रहे हैं और मेरठ की सरजमीन से उनका ताल्लुक़ है। और मेरठ के लोग जो है रगे गुल से बुलबुल के पर बांधते हैं, तो आप जानते ही होंगे। आइए मैं उनसे गुजारिश कर रहा हूँ, कारी इनायत रहमान साहब, मोहतमिम मदरसा रूहुल उलूम जिला मेरठ, आप तशरीफ़ ले आए, तलावत कलाम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। الذين يبلغون رسالات الله الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا وكفى بالله حسيبا. ما
ولكن رسول اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه
فسبحوه بكرة هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين. ودع أذاهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. ولا الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما
ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله